من اليوم ما باقي غادي تلقاي مشكل مع الثومه، راه تقادات، راه ما كاينه، راه غاليه. راه اليوم غتبقى من اليوم غتبقى عندك الثومه على طول العام في الدار. هذه البنات مطحونه، هذه مقشره، هذه هي اللي طحنت بالزيت، وهذه قشرتها ودرتها في الزيت لان هادو كلها فايته مصوباهم. وهذه بودر طحنتها يبستها، وهذه بقشورها بكلشي درتها في القريعه وغنديرها في الفريغو. ولكن اول مرة غادي نجرب هذه الطريقة هذه بالنسبة لهاد الاخر هذه. اما هادو كلهم موجداهم ومصاوباهم في الدار عندي. هنايا هذه كناخذ الثومه كنطحنها بشوية الزيت، كناخذ واحد القرعة اللي معقمه كندير فيها الزيت شي شوية ونعمر عليها ونزيد الزيت من الفوق، وكديري القرعة ديالك في الثلاجة كتبقى ليك قلت لك على طول العام دائما الثومه عندك. هذه كتقشريها حتى هي وتعمري عليها بالزيت القريعه وتخليها في الثلاجة. بالنسبة لهذه بودر تتقبطيها تتقشريها ديريها في السميده تسخنيها في الفران حتى كتيبس وتطحني تغربليها من السميده وكديريها بحال هكا. اما هذه فاول مرة كنجربها نتمنى تصدق. وهذا ما كان وهكا معمر.